هذا الدعاء لإزالة الهم أمر محمد صلى الله عليه وسلم أمته أن تتعلمه، والذي لم يتعلمه بعد قد جنى على نفسه أعظم الجنايات، وجعل الهم يسكن قلبه، والفرج يبعد، والفرح يبعد، والغم يسكن. ما هو هذا؟ علمه أمته. ما هو؟ اللهم أنت ربي، اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي، نور صدري، جلاء غمي أو همي وذهاب غمي، وكل هذا جائز. قال الحبيب من قالها إلا أبدل الله همه فرحا، وفي رواية فرجا. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف بلطفك مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، وارزقنا من غير ما نحتسب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وعاف مبتلانا، واغفر لموتانا، واغفر لموتانا، واغفر لموتانا، واجعل أخرانا خيرا من دنيانا، واختم بالسعادة آجالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. يا عزيز يا غفور، اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير الأيام يوم أن نلقاك. لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته يا رب العالمين. اللهم